يلا يلا. ايه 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 ايه، ما بعرف الكود. يا عيني عليكي. اخ، انا قلت له لابو احمد يعملنا اثنين اندومي، واحدة النا واحدة لليلى لانها عم توحم. تقبلي قلبي، شميت ريحتها لهون. برافو عليكي. ما بعرف هيك ريقي صار يحل. هذا وحام هيك الهام. شو كنا عم نقول؟ ايه، ما تكونوا عملتوا عليها بهارات وزيت، لكن مو مشان الولد. وينه سبع البرمبة؟ دخيلك، راح على الشغل. ها، شو صاير شغله بالليل؟ شو قصدك؟ انت ادرى. دخيلك، يلي شافته القرعة تشوفه ام شعر. ولج انت غشيمة، قلة مقاطيع بدهن واحد من السما. مين رح يتحمل ريحة رجليه؟ يلا انا ساعة وراجع. ليش في شغل بالليل؟ في كثير ناس بتشتغل بالليل، بعدين شو دخلك بالليل؟ مشان اقفل الباب والله. لا ما تخافي، خليه مفتوح، انتوا طالعة بالخلقة. بكره بتضلي مع ابو احمد طول الوقت، بركي الله بيكرمكم شي سيارة فخخة.